بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيد المرسلين ثم أما بعد. إلى في هذا الفيديو إن شاء الله غنشوفو l'étude de sin. نشوفو l'étude de sin. l'étude de sin مهم بزاف هاد l'étude de sin. كنلقى عدة تساؤلات من لي زاليف ما كيعرفوش يديرو l'étude de sin. وملي كيبغيو يديرو l'étude de sin نديرو واحد ليكواسيون إمتى خصنا نديروها إيكالا زيرو إمتى ما نديروهاش إيكالا زيرو. وشنو هما الحالات اللي عندنا؟ مثلا بغا ندير l'étude de sin واحد الفونكسيون نسميوها سي فو فولي واحد ايكواسيون نسميوها او. صافي هاد ليكواسيون نسميوها او. هاد l'étude de sin قبل ما نبدا اول حاجه شنو خصنا نشوف هذاك او واش سي اون فونكسيون بولينوم ou bien non. إلا كان فونكسيون بولينوم كنشدو كنقولو ليه ايكال زيرو. داكوغ غندير l'étude de sin واحد بولينوم عندي الحق نقول ايكال زيرو. ما كانش بولينوم يعني نو ما كاينش شي بولينوم ما عندكش حق دير ايكال زيرو. اذا الله يرضي عليكم ملي تبغى دير l'étude de sin تتشوف بعينيك اسكو سي اون فونكسيون بولينوم. كانت بولينوم عندك الحق دير ايكال زيرو، ما كانش بولينوم لا. كنشوفو عندنا 5 كا 5 كا. شنو هاد لي 5 كا هادي؟ الوغ عندنا 5 كا خاص ترد البال الا ما كانش بولينوم اشنو كنديرو. قلنا عندنا 5 الحالات. ركزوا معايا مزيان في هاد الفيديو عافاك ولا تسليكم. ركزوا مزيان. كانت بولينوم عندي الحق نقولها ايكال زيرو. باغ اكزومبل عندي باغ اكزومبل x كاري بلس 4x بلس 1. هادي سي اون فونكسيون اشنا هي بولينوم. بغا نديرها ليتيود دو سين عندي الحق نقول لها x كاري بلس 4x بلس 1 ايكال زيرو. شكون اللي عطانا هاد الباساج باش نديرها تساوي صفر؟ باسكو سي اون فونكسيون بولينوم. اجي نشوفو دابا الا ما كانش بولينوم سينو عندنا 5 ترد البال ولا بدا التمرين يكون واحد من 5 الحالات. اما يكون عندكم بوزيتيف بلس بوزيتيف دون سو كالا اما غنقولو ستريكتومون بوزيتيف بي غنقولو غير بوزيتيف. امتى كنقولو ستريكتومون بوزيتيف؟ الا كانت عندنا بوزيتيف ولا كان لو سين بوزيتيف بلس بوزيتيف وكاين دينوميناتور d'accord كان بوزيتيف بلس بوزيتيف كاين في دينوميناتور ou bien كان عندنا بوزيتيف بلس ستريكتومون بوزيتيف. بحال مثلا عندنا x كاري بلس 1 est strictement positif. علاش؟ حيت هذا بوزيتيف بلس strictement بوزيتيف سي توجور strictement بوزيتيف. هادشي ينفعنا بزاف فونكسيون ديريفي بحوليه. الا ما كانش عندنا هاد جوج حالات كنقولو اش بوزيتيف. الحاله الثانيه هي الاولى هي هادي عرفناها. الا كانت عندنا نيجاتيف بلس نيجاتيف نفس الشيء اما نقولو ستريكتومون نيجاتيف او بيان نقولو سي نيجاتيف. داكوغ امتى نقولو نيجاتيف نفس الشيء كان نيجاتيف بلس نيجاتيف وهادشي كلشي كاين في دينوميناتور يعني بحال دينوميناتور او بيان كان عندنا نيجاتيف بلس ستريكتومون نيجاتيف بحال مثلا moins x à puissance 4 moins 7. هذا كومو الي ستريكتومون نيجاتيف. علاش؟ حيت هذا نيجاتيف وهذا ستريكتومون نيجاتيف. داكوغ الوغ سينو كنقولو اش نقولو اي نيجاتيف. الحاله الثالثه الا كانت عندنا مثلا بوزيتيف بلس نيجاتيف. ردوا البال هادشي الله يرضي عليكم ردوا ليه البال. كان بوزيتيف بلس نيجاتيف في الغالب كنديرو لو كونجوغي. داكوغ الا كان بوزيتيف بلس نيجاتيف اش كنديرو ليه لو كونجوغي. الحاله الرابعه درتوها في البروميير باك الا كان بوزيتيف بلس كيلكو شوز. 5 نيجاتيف بلس كيلكو شوز. دون سو كا اش كنديرو ديسجونكسيون دي كا. شنو ديسجونكسيون دي كا؟ اون سيبوز كو هادي بوزيتيف باش ولا عندي بوزيتيف بلس بوزيتيف ودرجه بحال هادي ou bien on suppose des négatifs باش تولي عندنا بوزيتيف بلس نيجاتيف تولي بحال هادي. si on a حالة خامسة cinquième cas si on a négatif plus quelque chose ملي تكون عندنا négatif plus quelque chose اش كنديرو عاوتاني disjonction des cas. على هاد لا شوز هادي معرفناش كيفاش ديرها سيت شوز. هاد لا شوز هادي كنفترضوها مرة نفترضوها on suppose que c'est négatif باش تولي عندنا négatif plus négatif نطيحو في هاد الحالة هادي. on suppose هادي الي بوزيتيف باش نطيحو في هاد الحالة باش نديرو لها لو كونجوغي. الوغ علاش كنديرو ديجونكسيون دي كا؟ باش نرجعو اما هادي وهادي او بيان هادي او هادي يعني هادي مع هادي او بيان هادي مع هادي. داكوغ
كان positif plus quelque chose كنديرو اش كنديرو disjonction des cas. شنو هي disjonction des cas؟ on suppose مرة أن دي positif غتولي لنا positif plus positif تولي بحال هادي فوالا. on suppose que des négatifs تولي بحال هادي كنديرو اش لو conjugué. اجي نشوفو دابا هاد الحالات الخمسة فين غينفعونا. إذا شنو قلنا s'il vous plaît؟ قلنا خاصنا ملي نديرو ليتود دو سين ندير واحد ليكواسيون سمينا او. الوغ ما عندكش الحق تجي تقول لها تساوي الصفر تشوف واش بولينوم ولا ماشي اش بولينوم. كانت بولينوم ندير لها ايكال زيرو، ما كانش بولينوم كتشوف هاد الحالات من يعني التمرين ما يفوتش حاله من هاد الحالات الخمسه الله يستر عليكم. وبالنسبه للسين هادشي اللي كاين بالنسبه لسين. اذا ناخذ شي اكزومبل نشوفوا واش نقدروا نطيحوا في هاد الحاله وهاد الحاله هادي الله يستر عليكم. الا بغيتكم تعلموا كيفاش نتوما تلقاو اجوبه ماشي حنا نعطيكم اجوبه، انت خاصك تعرف كيفاش تجبد الاجوبه لراسك. ناخذ اكزومبل مثلا جي لا ليميت x tend vers 2 moins de 5x plus 1 sur x moins racine de x plus 2. ناخذ المثال. Alors أول حاجة قلنا الله يرضي عليكم الله يستر عليكم il faut remplacer. C'est le remplacement, c'est le remplacement, c'est le remplacement à faire. On remplace ici, donc 5 fois 2 c'est 10 plus 1 ça fait 11. 2 plus 2 c'est 4, mal racine c'est moins 2, plus 2 ça fait 0. Alors on a 11 sur 0, هذا متوقع إما غيساوي soit plus l'infini ou bien غيساوي اش moins l'infini. اشنو قلنا الله يرضي عليكم ملي تكون 11 un nombre sur 0 اش كنديرو étudiant le signe de x moins racine de x plus 2. بزاف كيسحبوا هاد الهضره دي غير زواقه ديما الله يقال والو لا سي هذا مهمه بزاف. علاش كنكتبوا الهضره هادي تو سامبلومون باش نشوفوا كما قلنا قبيله واش هادي بولينوم ولا ماشي بولينوم داكوغ. علاش كنديرو ايكال زيرو باش نعطيو راسنا الوقت فين نشوفوا اسكو سي اون فونكسيون بولينوم او بيان نو او بيان با. الوغ بغا نديرو لي تيت دو سين ديال هادي شنو قلنا اسكو سي اون فونكسيون بولينوم نو. دونك ما عندناش الحق نقولها كتساوي صفر. علاش شكون اللي ما خلاش فونكسيون بولينوم parce qu'on a on a x dans la racine carrée. donc واش عندنا الحق نشدو هذه نقولها ايكال زيرو؟ جاوبوا. باش نجاوب واش عندي الحق نقول هذه ايكال زيرو تنشوف واش بولينوم ولا ماشي بولينوم. كنأكدو كنعاود ما عندكش الحق تشد هذه تقولها كتساوي زيرو سي تكون فونكسيون بولينوم. دونك هذه ماشي فونكسيون بولينوم ما عنديش الحق ندير لهاش ايكال زيرو. الوغ دون سو كالا اش من حاله من الحالات هذه اما هذه غتكون عندنا إما غتكون بوزيتيف بلس بوزيتيف أو بيان غتكون نيجاتيف بلس نيجاتيف أو بيان بوزيتيف بلس نيجاتيف أو بيان بوزيتيف بلس كلكو شوز أو بيان نيجاتيف بلس كلكو شوز داكوغ. أجي نشوفو اش من حالة من الحالات. ألوغ كومون إلا راسين هذا إلي نيجاتيف هذا عرفناه. مي إكس كومون إلي نيجاتيف بيان بوزيتيف بيان سور سي بوزيتيف. غتقولي وا مسيو باش عرفتيها باش عرفتها حيت إكس طون فيغ دو. هاد إكس طون فيغ دو كتعطينا لو سين دو إكس كومون إلي. Est-ce que x est positif ou bien x elle est négative? Puisque x tend vers 2, donc c'est positif. Alors, اشنو عندنا s'il vous plaît؟ عندنا positif plus négatif. يعني الله يرضي عليكم إلا تبعتوا المراحل يعني يجيكم كلشي ساهل. ملي يكون positif plus négatif شنو كنديروا ليه؟ كنديروا ليه لو كونجوغي. فهمتوا ملي كنجيبوا الأجوبة؟ alors نمشيو نديروا لو كونجوغي. donc x moins racine de x plus 2 égale شحال غتساوي؟ هذا هو a moins b. اش غيولي لنا؟ غيولي a carré moins b carré sur a كان موان كنديرو بلس égal شحال s'il vous plaît هذا égal x carré moins x moins 2 ردوا مع دو ميشون الله يستر عليكم x plus racine de x plus 2. اش كتلاحظوا هنا هذا ولا بوزيتيف دونك هذا بوزيتيف بلس اش قلنا على بوزيتيف بلس بوزيتيف يعني الا كان بوزيتيف بلس بوزيتيف وكاين في دينوميناتور سو c'est strictement positif. اش نكتبوا ليه هنا alors le signe de x moins racine de x plus 2 est celui de quoi de x carré moins x moins 2. donc كنا كنديروا لي تيت دو سين ديال هذا دونك ولينا كنديروا لي تيت دو سين ديال هذا. alors هذا السؤال وجاوبوني عافاك واش هذه فونكسيون بولينوم وي نو pourquoi كنسمعكم كتقولوا فونكسيون بولينوم علاش très bien حيت on n'a pas x ni dans la racine
on n'a pas x ni dans la valeur absolue, ni dans le dénominateur, donc c'est une fonction polynôme. Alors, السؤال اللي موراه واش عندي الحق نشد هذه نحطها égal à 0 Bien sûr, oui, parce que c'est une fonction polynôme. X carré moins x moins 2 égale à 0. Donc on peut factoriser par l'autre fois. X moins 2 nombres, s'il vous plaît. Ou bien, on peut delta. Mais je préfère la factorisation par x moins 2 nombres. Je قلنا الوسطاني ما كنخدموش به كنجي على الاولاني كنحيدو منه لا بويسونس نكتبو كيف ما هو moins 2 sur moins 2 هي plus 1 égale 0. Donc x égale à 2 ou x égale à moins 1 نديرو tableau de signes x هنا x carré moins x moins 2 moins l'infini plus l'infini moins 1 2 en plus moins plus. Je vous s'il vous plaît quel 2 la 2 en 2 à gauche bien à droite c'est à gauche donc gauche de 2 c'est moins on a le moins copie coller يتحط هنا شوفوا عندنا شحال la limite x tend vers 2 moins de quoi 5x plus 1 sur x moins racine x plus 2 هذا قلنا 11 هذا قلنا 0 كيجمع 0 0 moins donc positif sur négatif c'est h moins l'infini. إذا الله يستعكم الله يرضي عليكم ردوا البال عافاك فيما تبغى ديروا لي تشيد دو سين الوغ ما تجي تقول لي ماشي تجي تقول لي ايكال زيرو ما عندكش حق دير الايكال زيرو تكون فونكسيون بولينوم كيما شفنا في ليكزارسيس الله يرضي عليكم هنا ما كنعلمكمش ولا نحفظكمش الاجوبه كنعلمك كيفاش انت تولي تلقى الاجوبه وهذا هو الهدف من هذه الفيديوهات باذن تعالى. اذا شنو قلنا ملي وصلنا هنا قلنا عندنا ان نومبر سور زيرو اذا تعلم كيفاش تفكر عافاك ما تعلمش تحفظ لي زيكزارسيس. Alors, un nombre sur 0, je vais dire l'étude de sin. بغينا نديرو l'étude de sin. اشنو قلنا باش نشد هذه عندنا دو بوسيبيليتي اما غنشدها نقول لها كتساوي صفر نحلو ليكواسيون او بي ما نقدروش امتى نقول لها كتساوي صفر الا كانت فونكسيون بولينوم. هذه ماشي بولينوم يعني ما تفوتش خمسه ديال الحالات خمسه د الحالات اما تكون بوزيتيف بلس بوزيتيف او بي تكون نيجاتيف بلس نيجاتيف ou bien تكون positif plus négatif ou bien تكون positif plus quelque chose ou bien تكون négatif plus quelque chose. يعني هاد التمرين هذا ايطير انزل ما يفوتش وحده من هاد الخمسه هادي ما يفوتهاش. اش كنلاحظوا هذا الغاسين كومو الي نيجاتيف هذا باش عرفتيه حيت مسبوق بالناقص اكس كيفاش دايره بوزيتيف باش عرفنا حيت اكس طون فيغ 2 بوزيتيف دونك عندنا بوزيتيف بلس نيجاتيف ملي تكون بوزيتيف بلس نيجاتيف اش كنديرو لو كونجوغي درنا لو كونجوغي سالينا لقينا ان اللي غيتحكم في لو سين هو اش هذا. Donc, le signe de Hada est celui de x carré moins x moins 2. Hada, comment elle est, s'il vous plaît fonction polynôme. Donc, hint fonction polynôme, on dire égal à 0. Hint fonction polynôme, on dire égal à 0. Et ainsi de suite. إذن هاد الشيمة هادي الله يرضي عليكم ما تنساوهاش ليا ما تنساوهاش غتنفعنا بزاف فين دفعنا في اف بريم دفعنا في الليميت اكسيتيرا. نتمنى من الله عز وجل يوفقكم وان شاء الله نحاولوا نبداو ان شاء الله بدراسه الداله. من قبل فيديو قادم غنتكلموا على لا باريتي زوجيه الداله كيفاش كنبين انه فونكسيون بير كيفاش كنبين انه فونكسيون بير ان بير الا بينا بير من بعد فاش كتنفعنا حيت بلوبار ديال لي زيليف كيشوفوها بير ما كيعرفوش فاش كتنفعهم كيسحبوا سؤال مستقل في التمرين وهذا غلط كبير. اذا فيديو قادم غنتكلموا على زوجية الدالة انتظرونا بإذنه تعالى وبحول قوته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.